السلام عليكم واهلا بيكم مع درس جديد من دروس الصف السادس الابتدائي. في درس النهارده بنتكلم عن الفوليوم اوف ذا كيوبويد. اتكلمنا قبل كده عن الفوليوم وقلنا ان الفوليوم ده number of unit that the solid consists of. انا عندي السوليد ده بيتكون من كام يونت. بعد كده اتكلمنا عن الكيوبويد وقلنا ان هو type of regular solids وان هو بيتكون من 6 faces, each face has a rectangle و each two opposite faces are congruent، وعندي هنا بيتكون من 12 edges and 8 vertices. طيب تعال نشوف مع بعض الفوليوم. لو انا عاوز اجيب الفوليوم اوف ذا كيبورد هيبقى equal length times width times height. طب ما انا عارف ان اللينث والويدث دول لو عملت لهم تايمز يدينا الاريا اوف ذا بيز اللي هي الاريا اوف ريكتانجل، يبقى نقدر نقول ان الفوليوم اوف ذا كيبورد equal the base area times the height. طيب انا عندي هنا التراينجل ده معناه ايه؟ التراينجل ده موجود عندي هنا الفي اللي هي الفوليوم equal length times width times height. لو انا عاوز اجيب اللي فوق هعمل اللي تحت كلهم ديفايد. لو انا عاوز اجيب اي حاجه من اللي تحت هعمل اللي فوق ديفايدد اللي تحت. يعني ايه؟ يعني لو انا عاوز اجيب اللينث هقول له الفوليوم divided by width times height. لو انا عاوز اجيب الهايت فبقول له ان الفوليوم divided by the base area. طيب تعال نشوف مع بعض السؤال بيجي لنا ازاي. بيقول لنا هنا find the volume of the opposite cuboid. انت طالب مني الفوليوم بتاع الكيوبويد. طب ما انا عارف ان الفوليوم automatic equals length times width times height. طب تعال نعمل substitution. الدايمنشنز عندي كانت 8 5 and 12. ال 12 ده اللي هو اللينث وال8 ده اللي هو الويدث وال5 ده اللي هو الهايت. يبقى انا عندي هنا 12 times 8 times 5. 12 times 8 times 5 equals 408. يبقى the volume equals 408. طب ما ننساش نكتب اليونت. انا كان عندي هنا اللينث يونت كان بالسنتيمتر، يبقى الفوليوم equals 480 كيوبيك سنتيمتر. ناخد بالنا من حاجه، لو انا بتكلم على اللينث يونت يبقى انا عندي هنا بالسنتيمتر. لو انا بتكلم عن الاريا يبقى لازم تكون سنتيمتر سكوير. لو انا بتكلم عن الفوليوم يكون سنتيمتر كيوب. طيب تعال نشوف question number 2. The dimension of the cuboid are 4, 3 and 8. Find the volume. طب ما انا عارف ان الفوليوم ده اللي هو length times width times height. يبقى انا عندي هنا 4 times 3 times 8. By using calculator يبقى نقول له 4 times 3 times 8 equals 96. يبقى the volume equals 96 سنتيمتر كيوب. في question number 3 بيقول لي which is greater in volume. فبيقول لنا هنا a cuboid with dimensions 7, 6 and 8. أول واحد عندي هنا cuboid dimensions له كانت ب 7, 6 and 8. يعني معنى كده أنا عاوز أجيب volume 1. volume 1 ده اللي هو كان 7 times 6 times 8 by using calculator. 7 times 6 times 8 equals 336. يبقى الفوليوم عندي هنا 336 سنتيمتر كيوب. طب تعالى نجيب فوليوم 2. فوليوم 2 بيقول لي هنا ان الاريا اوف ذا بيز equal 30 and the height equals 12. طب ما انا عارف ان الفوليوم ده equal the area of the base multiplying by the height. طب الاريا اوف ذا بيز اللي هي كانت كام؟ كانت 30 multiplying by 12 by using calculator هتلاقي الانسر عندك 360 سنتيمتر كيوب. مين اكبر؟ لا the second one. يبقى volume 2 is greater than volume 1. Question number 5. A container has a squared base with length equals 8. انت بتقول لي هنا ان البيز as a square. يعني معنى كده ان length equal width equals 8. What is the height of the box if the volume equals 384? انت طالب مني الهايت. طب تعالى نشوف التراينجل ده كان فيه ايه. التراينجل ده كان عبارة عن الفوليوم وهنا تحت كان الاريا of the base multiplying by the height. يبقى لو انا عاوز الهايت هقول له الفوليوم divided by the area of the base. يبقى the volume divided by the area of the base واقول له equals. الفوليوم كان بكام؟ كان ب 384 divided by the area of the base. طب ما انا عندي البيز as a square يبقى الاريا of the base equals 8 times 8 equals 64. يبقى divided by 64 واقول له equals. By using calculator 384 divided by 64 equals 6. يبقى the height equals 6 سنتيمتر. تاني ناخد بالنا من اليونت. لو انا بتكلم على اللينث يونت بنقول بالسنتيمتر. لو انا بتكلم على الاريا بنقول سنتيمتر سكوير. لو انا بتكلم عن الفوليوم بنقول سنتيمتر. The volume of the cuboid 720 and the height equals 9. Find the base area. ما احنا اتفقنا لو انا عاوز اجيب البيز اريا او الاريا of the base equal the volume divided by the height. يبقى هيبقى equals 720 divided by 9 equals 80. انا كان عندي هنا اليونت كان سنتيمتر وانا بتكلم عن الاريا يبقى سنتيمتر سكوير.
ناخد بالنا كويس جدا واحنا بنكتب الاريا. Question number 7. A box in the shape of cuboid with dimensions 30, 21 and 6. It's filled with a cuboid piece of sweets with dimensions 5, 3 and 2. انا عندي هنا بوكس كبير حطينا فيه مجموعه من السويتس، فبيسالني هنا how many pieces of sweet that we can put inside the box. انا عاوز اشوف النمبر of sweets. طيب ما معنى كده محتاج اجيب الفوليوم of the box. يعني معنى كده the volume of the box equals 30 times 21 times 6 equals, by using calculator, 30 times 21 times 6 equals 3,708. 3,708 centimeter cube. And the volume of sweets equals 5 times 3 times 2, which equals 30 centimeter cube. عشان نجيب النمبر of sweets هنعمل عندنا volume of the box divided by the volume of each piece of sweet. يبقى نقول له هنا number of piece of sweets equals 3,780 divided by 30 وأقول له equals 3,780 divided by 30 equals 126. يبقى the number of sweets equals 126 pieces. A swimming pool in the shape of cuboid with base length equals 60 meter and the width equals 40. Find its depth. A 3,600 meter cube of water will fill this swimming pool completely. لو أنا عشان أملى السويمنج بول ده محتاج 3,600 meter cube. يعني معنى كده إن الفوليوم للسويمنج بول ده 3,600 meter cube. طيب عشان أجيب الهايت محتاج أعمل إيه؟ أجيب الفوليوم divided by the area of the base. الهايت ده اللي هو مين؟ اللي هو الديب. لأن أنا عاوز أشوف هنا ارتفاع أو عمق الحمام السباحة ده قد إيه. يبقى معنى كده عشان نطلع the depth of the swimming pool equals the volume divided by the area of the base. ما أنا معنى كده محتاج أجيب ال area of the base. ال area of the base اللي هي كانت 60 multiplying by 40 which equals 2,400. يبقى أنا عندي هنا إن الفوليوم كان 3,600 divided by 2,400. By using the calculator هتلاقي إن الأنسر عندك 1.5 متر. تاني بيقول لنا هنا calculate the area of the base if the volume is 1,512 and the height equals 9. لو أنا عاوز البيز area هيبقى عبارة عن الفوليوم divided by the height يبقى equals 1,512 divided by 9. 1,512 divided by 9 equals 168. دي فكرة الفوليوم عندنا. ازاي لو انا عندي الدايمنشنز نجيب الفوليوم، ولو انا عندي الفوليوم والهايت نقدر نجيب الاريا اوف ذا بيز، ولو عندي الاريا اوف ذا بيز والفوليوم نقدر نجيب الهايت. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده، يا رب تكونوا استفدتوا بيه وانتظرونا في الدرس اللي جاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.